ان شاء الله تروى الماتش تاع اليوم يخرج وندير لك حلوشه ان شاء الله. ان شاء الله اليوم نفوز ب2-0 ان شاء الله ولا 3-1 ان شاء الله برب. صحيح لم نفوز في استاد القاهره منذ سنوات، ولكن هذا الفريق ليس ككل الفرق. لم نفوز ابدا في ملعب القاهره، الا ان تفاؤل الجمهور كان كبيرا خارج المدرجات، رغم ان الخصم فوق المستطيل الاخضر اسمه النسور الجموحه. لم يسبق لنا الفوز في استاد القاهرة، وإن شاء الله اليوم إن شاء الله تكون العرس الكروي كبير، وإن شاء الله نفوز بالمباراة هذه اليوم كونتر الفريق نيجيريا إن شاء الله. ملعب القاهرة بعد 10 سنوات يحتضن الجماهير الجزائرية. صناعة الاستثناء هواية هؤلاء، هم يعرفون أنها معركة الأنصار لدعم كتيبة المحاربين للفوز بأول مباراة على هذا الملعب. إن شاء الله مربوحة. في 2010 كنت قاعد لهيه الفوق، واليوم في 2019 راني قاعد هنا. إن شاء الله نربحوا، باسكو ما ربحناش على البلاصة هذيك، إن شاء الله نربحوا على البلاصة هذيك. وان تو ثري في فالور جيري. إن شاء الله يكون أول فوز تاريخي في استاد القاهرة هذا العظيم، وإن شاء الله يكون ثاني فوز تاريخي يوم الجمعة، ونقولوا بك حلوشة إن شاء الله. خطوتينا يا الخضراء يا بنت الثور. البشارة حملها أصغر مناصر في المدرجات، فبعد الهدف الأول حلم تحقيق أول انتصار في هذا الملعب منذ 1970 صار قريبا. إن شاء الله مربوحة في الاستوديوم كاير، وإن شاء الله استاد الكاير اليوم مربوحة للولاد. مع بالماضي ما كاش حاجة مستحيلة، ما كاش إحصائيات وما كاش أرقام، مع بالماضي يا خويا في التيران تحاسبوا. تعديل المنتخب النيجيري للنتيجة زاد من تخوف استعمال السحر كما راج في الفيسبوك ولو على سبيل التنكيت، ويبدو أن دعاء هذا المخلص أبطل السحر والساحر. معاك يا الخضراء في ريحنا، والنحس هذا نحس استاد القاهرة من اليوم خلاص زيه زي الملاعب الأخرى. إن شاء الله اليوم نفوزوا عليهم، نفوزوا في القاهرة ونفوزوا على نيجيريا، والشوط الثاني يزيدوا هدف ثاني إن شاء الله. الدقيقة 94 محرز يضع النسور الجموحة في الشباك ويخلص المنتخب الجزائري من نكسات ملعب القاهرة. بعد 6 لقاءات انهزم في 5 مباريات وتعادل في 1. كنا ننتظر الرقم 7 للفوز في استاد القاهرة، وواصل المحاربون هواية الصيد من الأسود والنسور والفيلة وباقي الحيوانات التي جاءت تشرب من مياه النيل، وواصل جمال بالماضي هواية المنجل للإطاحة بجميع الفرق الإفريقية. محمد عمر ميليني للشروق الإخبارية، هنا ملعب القاهرة.